قبل ما نبداو القصة خلونا نصلوا على الرسول عليه أفضل الصلوات. أنا دنيا، في عمري 19 سنة، جاية زلة خمرية وشعري طويل وعيني كبار مشفرين و la taille تاعي شابة تهبل. كنت فتاة جد متواضعة وماشي متكبرة وناس كامل يحبوني، وكما يقولوا حوحو يشكر روحو. المهم حكايتي بدات كي كان في عمري 15 سنة. توفوا الوالدين تاعي في حادث مرور وانا بنتهم الاولى، يعني ما عنديش خاوتي. كي ماتوا والديا رحت عند الجدة تاعي من جهة بابا، يعني ولات هي متكفلة بيا. عطتني حنان الأب والأم، jamais حستني بلي ناقصة ولا يتيمة. جا نهار وين ربحت ال BEM وداروا لي عماتي وخالاتي أجمل حفلة في حياتي وفرحوني بزاف، surtout الجدة وصاحبتي سيرين اللي دايرتها كي أختي. نهار الحفلة لبست robe noire وطلقت شعري و maquillage simple، يعني poupée ماشي زوخ. كي دخلت كاع نخلعو فيا وكانوا كامل فرحانين بيا و la famille كاع تما. وعندي عمي jamais شتو، متزوج واحدة من فرنسا وعايشين مع ولادهم، ولا مرة جو البلاد وما نعرفهمش. كانت أول مرة نتعرف بهم في هذا النهار. جاو كامل للحفلة تاعي اللي درتها في دار عمتي على شط البحر، بما أنه أنا المحبوبة تاع الدار و la famille كامل يحبوني. تعمرت الحالة، عمومي خوالي ولادهم اللي يشوف يحسب عرس. بدات الحفلة واحنا كامل زاهيين. جا وقت نقطعوا ال pâtisserie، حتى دخلوا واحد زوج عباد ما شاء الله يهبلوا. قعدت نخزر فيهم بإعجاب كبير وانا نقول وش داك الزين، هاد الزين نشوفو غير في la télé. نغزتني سيرين قالت لي يا البكرة ما حلبتينيش، عندكم كاع هاد الزين ما قلتيليش. قلت لها بلعي بلعي انا وما نعرفهمش. ابدا عمي يسلم على الجدة وعمومي وعماتي وانا غير غيسه، حتى قالهم وين راهي بنت خويا اللي جابت ال BEM. خزروا كاع فيا وانا جمدت. شفت عمي ومرته وولادو يقربوا ليا. جا عمي وقال لي مبروك عليك يا بنتي وسلم عليا. من بعد واحد من ولادو عطاني يدو باش يخمس معايا، انا بقيت جامدة. حتى نطق عمي قالنا بو هادو ولادي معاد وأيوب. من الصدمة أنا ما عرفتش حتى كيفاه خمست معاه، وصراحة كان موقف محرج. اتعرفت على معاد وسلمنا على بعض وأنا في قلبي نقول روح برك، عندي وليد عمي الزل كاع هكا وأنا الأخبر. واش نقولكم، جاي طويل أشقر، العين الخضراء والشعر يهبل، وذيك الضحكة ما نهضروش عليها. المهم رحنا قعدنا احنا البنات، درنا دويرة بنات خالاتي وبنات عماتي ومن بنت عمي واخوالي. المهم كاين 11 بنات كاع متفاهمين، غير اللفعة تاع بنت خالي اللي تغير مني. وذاك نهار تلاقاو خوالي وعمومي وتعرفوا على بعضهم. كنا قاعدين نقصروا وكل وحدة واش تهدر، حتى شفت سيرين غايسة في أيوب وهو يشوف فيها. أيوب ما شاء الله شباب beau gosse كيما خوه معاد. من بعد نطقت سيرين قالتنا علاه ما نخرجوش كاع البنات، حنا في حنا ندورو شوية على شط البحر. قلت لها والله فكرة مليحة. نوضنا كاع حتى جاو مجموعة تاع les jeunes ونطق معاد قالنا وين راكم رايحين؟ قلت له نخرجو ندورو شوية. قالنا ما حنا جايين معاكم. قلت له نروحو وحدنا نعرفو طريق. قال لي كي خارجه بديك اللبسه وحدكم واش راكم باغيين؟ قلت له ما كان ما دخلك، انا رايحة ندبر كاش واحد يساعدك الحال. في الدقيقة هذيك قالهم معاد سبقوا نتوما دوك تجي هي. وشفت طفل وجهه كاع تبدل. قلت له يا ويدي واش بيك؟ قال لي ما طوليش لسانك معايا. قلت لك روحي بدلي، معناتها روحي بدلي. قلت له واش يا البوطو، شفتني قصيرة عليك راك باغي تحقرني، يا وحشم على روحك. déjà اليوم راني فرحانة خليني نكمل فرحتي. جيت رايحة جبدني مشاري اقرب طيرهولي. قال لي انتي امانه باباك الله يرحمه، ما تقوليش ما كانش اللي يحكم فيا وما كانش الهضرة زايدة. قال لي خيري نروحو معاكم ولا ما كانش خرجه؟ قلت له خلاص نروحو. بدلت وهبطنا انا وياه. الحقنا الجماعة لقينا كل واحد ادى وحده وكل واحدة عجبها واحد، حتى سيرين صاحبتي لصقت في ايوب قبل ما يتسرق من واحدة اخرى، قاع يمشوا زوج. وانا قلعت نجري قلت لهم ياه. غبت دقيقة وليتو قاع en couple. بقات غير ديك بنت خالي المسمومه، قالت لي غير انا. قلت لها انت اصلا شكون اللي غادي يقبل بيك؟ قاع طرطقو بضحك، même معاد قاعد يضحك، وضحكتو هذيك شحال تهبل، mais ما بينتلوش. قلت لهم اصلا الحب حرام. وفجأة اتفكرت معاد كي قال لي بدلي، قلت بالك غار وعجبته. المهم وانا نخمم ندور نلقى ديك العقرب تاع بنت خالي تتقرب المعاد، انا نروح نجري. قلت لها بعدي بعدي، ما لقيتيش كاع اللي تخيري لصقتي في هذا ياكل العباد. اخزر فيا معاد من بعد قال لي اما لك وليت ناكل العباد بعد عليا. وحكم ديك اللفعه تاع بنت خالي وقالها ايا نروحو. صراحة حطم لي المشاعر. رحت نتمشى وحدي في طريق حتى نسمع وحده تعيط وتبكي وتقول راحوا العزاز. رحت عندها قلت لها اختي واش بيك؟ نطقت وقالت لي والديا داروا accident، والديا ماتوا. في هذيك اللحظة تفكرت والديا، ما قدرتش نهضر وقلبي وجعني. قلت لها البركة فيك اختي. رحت عند جماعة قلت لهم انا نولي للدار عييت. قاع شافوا فيا انخلعوا، كيف انا اللي قلت لهم نخرجوا ونكمل الفرحة تاعي ودوكا نروح. قعدوا كامل يسقسوا علاه واش بيك واش كاين. ما رجعت لهمش كامل، رحت وخليتهم. بعد شوية عليهم وانا نمشي في شط البحر ونتفكر والديا، نقول لو كان راهم حيين لو كان راني فرحانة اكتر وما نكونش امانه حتى عند واحد. قعدت نتفكر في والديا ونبكي والفرحه كامل نسيتها. رحت للدار بدلت قشي، طلعت للضالة ونشوف فيهم قاع l'équipe قاع فرحانين غير معاد قاعد وحده. شافني من الفوق اطلع عندي قال لي علاه وليتي؟ قلت له كنتو قاع زوج، قعدت انا وحدي قلت نولي. شاف فيا قال لي وعينيك على حموره. قلت له والو بلاكاش ما دخل فيها، و déjà نقول لك روح منا علاه جيت؟ قلت له بنت خالي déjà راهي تشوف فيك دوك تزعف. قال لي غرتي ولا واش؟ قلت له يا خاه علاه نغير، اصلا دبرت واحد حسبتني جايحه. في هذيك اللحظة تقول عطيته بالكف، حتى قال لي عيطولك جماعة الا تروحي لهم وجا رايح. المهم طلعنا ورقدنا والصباح كل واحد راح لدارهم، بقاو غير معاد وايوب وسيرين. حكيت لسيرين واش صرا وقلت لها كنت نبكي، عنقتني وقالت لي راني معاك والعشيه نخرج وانا وياك. قلت لها OK. كنت نكونيكتي وجاية خارجه من الباب نصدم في داك ال poteau تاع وليد عمي. طلعت راسي قلت له هذا غير انت شوف قدامك. قال لي انت تكونيكتي وتمشي وانا الغلط، شوفي انت قدامك. قلت له خلاص بعد خليني نروح. قال لي ويلي يا لالا بهاد اللبسه؟ قلت له نلبس لك جلباب وقيله. قال لي bien sûr وقريب ان شاء الله. قلت له بالله خليني نخرج راك déjà ضيعتني وقتي. قال لي امشي قدامي نروح معاك. قلت له وين تروح معايا؟ حابة نخرج خليني tranquille. قال لي مالا قعدي هنا والله ما تخرجيها. قلت له علاه تحلف؟ كرهت من القعدة حابة نخرج. قال لي معاك ولا نساي. قلت له خلاص هيا نروحو يعطيك غمه. كي خرجت قال لي انتي صمتة وانا اكتر منك، بصح معليش اصبري تشوفي واش راه جايك. المهم خرجنا مع بعض، الناس كلونا بعينهم، ندورو حتى عيطت لي سيرين وانا سميتها في ال portable راجلي. غير شاف في ال portable اخسر ديك الخزرة خلعني، نحالي تليفون ريبوندا هو. حتى سمع سيرين تبكي قالها واش كاين؟ قالت له ماتت جداتك انت ودنيا. تجمد في بلاصتو. شفت فيه قلت له واش كاين؟ شد لي يدي قال لي والو روحي معايا. انا تخلعت، اداني للسبيطار، انا غير لحقت تخلعت. قلت له واش كاين علاه رانا هنا؟ عنقني ليه وقال لي عظم الله اجرك. قلت له كيفاه؟ قال لي الجدة ماتت يا دنيا. بديت نعيط ونبكي، اللي ربتني وتعبت عليا وعوضتني حنان الوالدين، جداتي حبيبتي راحت عليا، وانا نعيط ونبكي حتى طحت من الصدمة. فاتت الجنازة وانا غير نبكي قريب هبلت، وموعد عينيه ما بعدهمش عليا. فاتت 4 أيام لا ماكلة لا شراب. جا عندي معاد قال لي هاكي كولي، وانا ما حبيتش، قعدت غير نبكي. من بعد قلت له تهلا في روحك واسمح لي كي غلطت معاك. هو ما فهم والو. روحت بلعت على روحي وقطعت الشرايين تاع يدي. قلت انا علاش نعيش؟ ما عندي حتى واحد في هذه الدنيا. تبعني معاد وبدا يخبط في الباب. فاتت نص ساعة وهو يضرب في الباب، ما كان والو. قعد يضرب في الباب حتى كسرها وشاف المفاجأة، وانا ما حسيت بوالو حتى فتحت عينيا لقيت روحي في سبيطار ومعاد حدايا. قال لي علاه يا المهبولة، لو كان متي انا واش يصرالي؟ قلت له حتى الموت حرمتها عليا. قال لي خزي الشيطان بركي مجيحة تاعك. من بعد جبد الماكلة قال لي شوفي اني جبت لك الطاكوس. قلت له هات انا اصلا جعت. قعدنا ناكلو حتى بديت نبكي. قال لي واش بيك تاني؟ قلت له كي نخرج وين نروح؟ قال لي معايا. قلت له معاك. قال لي نقول لك حاجة mais ما تزعفيش، في الحقيقة واحد ما حب يتكفل بيك، وقالوا بلي الجدة ماتت غير في جرتك، وبابا قال انا نديها. كي قال لي هكاك تماك حسيت الدنيا دارت بيا. قلت الناس اللي حياتهم كامل دايرين باللي يحبوني وكانوا يعاملوني هكاك غير على جال جده، غير على جال جده باش يبينوا روحهم ملاح. يا الدنيا. المهم خرجنا، اداني لدارهم. جازوا ليامات حتى واحد نهار قال لي اليوم نخرجوا. قلت له OK. وانا باش نختبره ونشوف الا يغير تعمدت نلبس اللبسه مزيره. قلت له اني جيت. اخزر فيا وشافني، طبعني للحيط وقال لي في وذني روحي نحي خير لك ولا غير والله نقطعوا عليك. قلت له ما عنديش. طلعني ورما كامل قشي، حوس لقى غير القصير والقاروب واحدة تحت الركبة الوحيدة اللي طويلة. قال لي لبسي هاتي. لبستها وخرجنا. دخلني الحانوت تاع الحجابات والجلبابات، اشرى واحد 15 حجاب وخمارات. قلت له واش هذا لمن؟ طلعني في اللوطو قال لي هيا لبسي. قلت له منك بصح اك sérieux؟ قال لي مانيش نزعق، قلت لك لبسي. قعدت نبكي ونبكي. قال لي يا تلبسيه يا تشوفي واش ندير. لبست الحجاب وانا مانيش حابة ودرت الخمار وقعدت غير نبكي، ما هدرش كاع معاه. ومن يومها وليت بالحجاب. جازوا ليامات وجازوا سنين وانا عايشه معهم حتى لحقت 19 سنة. الصراحة حبوني كامل وما حسيتش بالوحدة. حتى واحد نهار في الليل عيط لي اللي كان يحبني من قبل، قعدت نهضر معاه ونضحك ونتبهلل. من بعد جا معاد افتح الباب وانا من الخلعة التليفون خبيته في صدري. قال لي مع من راكي تهضري؟ قلت له مع حتى واحد. قال لي يا تجبديه يا نجبدو انا. قلت له واش بيك؟ انا قلت لك ما كنتش نهضر. دخل يدو وجبد ال portable وعاود عيط لديك ال numéro. غير répond عليه سقساه معاد شكون انت؟ هذاك répond عليه وقال له نحبها وراني ناويها. معاد شعل فيه وبدا يطيح له ويسب فيه ما خلالوش. ارمى التليفون ودار عندي. قال لي دا كنتي ما تفهميش، نبغيك يا جدك نبغيك فهمي، اكي باغية تهبليني. قال لي من اليوم ما كانش تليفون. وانا تخلعت ما عرفتش لا نفرح ولا نبكي ولا نعيط، تقول اصيب بالشلل. اتسمرت كاع وما هضرتش معاه. من جهة تخلعت ومن جهة ما نخفاش عليكم حسيت بالفرحه كي اعترف لي بحبه. اصبح من داك خرجت رحت نشري مكياج وحوايج اللي خصوني. كي وليت للدار لقيته يستنى عند الباب، عينيه خرجوا من راسه. شافني قال لي ماشي قلت لك ما كانش الخرجه؟ قلت له ما كان ما دخلك، عمي خلاني نخرج. قال لي انا اللي نحكم فيك. قلت له علاش راك عقد عليا؟ قال لي انت ما تفهميش وقيله، انا اللي نحكم فيك وراح نعقد عليك ونحبك ونغير عليك. دنا ليا وعانقني وانا نطبع فيه والو ما حبش يحشم. قال لي هذه حق لي ما تسمعيليش، والعشيه عارضيهم كاع نديرو fiançailles وعلى سمانه العرس ان شاء الله. وما كانش الهضرة كي فاهمه. والحمد لله درنا fiançailles امورها درنا العرس، ودوكا عندي طفله سميناها دارين عندها 5 شهور، ربي يحفظهم لي كيما عوضني بهم. إلى عجبتكم القصة ما تنسوناش ديرونا j'aime والاشتراك في القناة. في أمان الله.